الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ما شاء الله. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ما شاء ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله